وحضرت. خسنا داوين هدو تخش جيت خياسين هاقور قلبي يوسنفلت نغيب. Libérez l'Algérie, libérez, libérez l'Algérie. سلام خوتي، سلام سلام. سلام خوتي، on est devant le consulat à Montréal. Le 22 février 2025. مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية. شوفوا ال consulat. دولة هاوليك ال consulat تاع الجزائر في مونريال. دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية ماشي عسكرية. شوفوا خوتي. مدنية. ترحلون، يعني ترحلون، يرحلوا يرحلوا بإذن الله. العسكر مهما طال الزمان، مهما طال الزمان. هو اللي قرر دولة مدنية. زور جابوه العسكر شرعية. والشعب يتحرر هو اللي قرر. مدنية. تبون زور جابوه العسكر ما كانش شرعية. والشعب يتحرر هو اللي قرر. دولة مدنية. تبون مزور جابوه العسكر ما كانش الشرعية. شرعية. والشعب يتحرر هو اللي قرر. دولة مدنية. Les généraux. بل والله ما انا حابسين. قتلتوا العباد حرقتوا البلاد وكيلكم رب العالمين. Les généraux يا الخونة والله ما انا حابسين. قتلتوا العباد حرقتوا البلاد وكيلكم رب العالمين. دولة مدنية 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 ماشي عسكرية يا عسكرية. دولة مدنية. Le 22 février devant le consulat de Montréal. ماشي عسكرية عسكرية عسكرية. موراكم موراكم يا العصابة. يا الخونة والله ما احنا حابسين. حرقتوا البلاد وكلكم رب بالعالي. الخونة والله ما احنا حابسين. العالي مدنية مدنية مدنية. ماشي عسكرية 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 دولة مدنية. ترحلوا ترحلوا بإذن الله. نهاركم جاي، نهاركم جاي. عسكرية عسكرية عسكرية. Les généraux à la Poubelle. والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la poubelle والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la poubelle والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la poubelle والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux À la poubelle. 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 والجزائر تدي الاستقلال. اطلقوا المساجين. ما باعوش الكوكايين. اطلقوا المساجين. ما نهبوش الملايين. اطلقوا المساجين. ما باعوش الكوكايين. اطلقوا. مساجين. ما نهبوش الملايين. اطلقوا المساجين. ما باعوش الكوكايين. اطلقوا المساجين. ما نهبوش الملايين. اطلقوا المساجين. ما اطلقوا المساجين. ما كاش الشرعية والشعب تحرر هو اللي غلط. مدنية جابوه العسكر الشرعية. والشعب تحرر هو اللي غلط. مدنية مزور جابوه العسكر. الشرعية والشعب تحرر هو اللي قرر. دولة مدنية. Pouvoir assassin, Macron complice. Pouvoir assassin. Macron complice. Pouvoir assassin. Macron complice. Pouvoir assassin. Macron complice. Pouvoir assassin. Macron. راهم ينحيو الثلج فوق ال consulat، خايفين يريب عليهم، خايفين يريبوا عليهم ال consulat. ما تخافوش، ما تخافوش، اذا ما خلصتوش في الدنيا تخلصوا في الاخره ان شاء الله، يجي نهاركم. مخابرات. De toute façon كامل la poubelle de l'histoire. مخابرات إرهابية. عسكرية. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. خاوتي، il fait avec le facteur de vent, il fait moins 15 presque في مونريال، moins 15 degrés، بصح ماناش طالقينكم، ماناش طالقينكم. كيما قلنا لكم، ترحلوا يعني ترحلوا، يجي نهاركم. الجزائر ما تتبناش بالعصابات. ندو الاستقلال يعني عمر بلادي في ال danger، ونكملوا فيها la bataille d'Alger. ما كاش marche arrière والدولة fourrière، واليد في اليد ندو الاستقلال. استقلال. كنا مع عصابة بوتفليقة وقايد صالح، دركا رانا مع عصابة تبون. موراكم موراكم، ما نطلقوكمش، موراكم موراكم حتى يتحرر الشعب وتتحرر الجزائر منكم يا عصابات اللي تنهب. راكم تشوفوا فيهم، راهم يشوفوا من الطاقة، راهم يتفرجوا من الطاقة. تشوفوا فيهم يشوفوا كل عصابة من الطاقة. خاوتي، tapotez s'il vous plaît باش يلحق ال live، وزيدوا بارطاجيوه باش يشوفوا خوتنا في فرنسا، في الجزائر يشوفوا. Malgré qu'on n'est pas nombreux, mais on est là, on est là. الحراك ما خلاصش، الحراك ما ماتش. المعتقلين. حتى وين العصابة تخرج وتخلي تحرر الجزائر. المعتقلين، ما نهبوش الملايين. المعتقلين. ما نهبوش الملايين. اطلقوا المعتقلين. اطلقوا المعتقلين. هكذا هكذا هكذا، on va vous emmerder comme ça حتى وين تتحرر بلادنا. هلا هلا. اطلقوا المعتقلين. ما باعوش الكوكايين. اطلقوا المعتقلين. ما نهبوش الملايين. وان شاء الله ترجع هاد البلاد جمهورية بغيناها شعبية ديمقراطية ما هي. كيما راكم تشوفوا خاوتي، شوفوا الثلج، شوفوا رجلينا راهم ها. أنا Tapotez mes frères et sœurs, tapotez, partagez le live، ربي يخليكم. رانا في مونريال هنا sur la rue Sherbrooke. هذا ال consulat en face، راكم تشوفوا راهم يطلعوا علينا من الطاقة، شوفوا. واش كتبنا هنايا les détenus d'opinion politiques ولا il faut les libérer. نقول معتقلين. ما باعوش الكوكايين. حتى نقول معتقلين. ما نهبوش الملايين. حتى نقول معتقلين. ما نبيعوش الكوكايين. حتى نقول معتقلين. ما باعوش الملايين. حتى نقول معتقلين. ما باعوش الماء. نقول معتقلين. ما باعوش الملايين. حتى نقول معتقلين. ما باعوش الكوكايين. المعتقلين. يا المعتقلين ما راناش حابسين. سين يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش حابسين. على سكار على كنت les détenus d'opinion تخفوهم، على تخفوا les détenus، les détenus d'opinion فوق les morts. المعتقلين ما راناش حابسين. حابسين. يا المعتقلين. معتقلين ما راناش حابسين. يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش حابسين. أوه، أوه، يا المعتقلين. خاوتي، État de droit, justice indépendante, liberté d'expression, libérée pour tous les détenus d'opinion en Algérie. ما راناش حابسين. ان شاء الله ربي يطلق سراحكم يا خاوتي، ربي يطلق سراح les détenus ان شاء الله. حتى نقول معتقلين، حتى نقول معتقلين ما باعوش الكوكايين. اطلقوا المعتقلين، ما باعوش الكوكايين. حتى نقول معتقلين. اوف tabarnouche. ما باعوش الكوكايين. Un accident. نقول معتقلين. دخل فيه direct. حتى نقول معتقلين. ما باعوش. الكوكايين. حتى نقول معتقلين. حتى نقول معتقلين. حتى نقول معتقلين. حتى نقول معتقلين. ما نبيعوش الكوكايين. حتى نقول معتقلين. ما نهبوش الملايين. المعتقلين. المعتقلين ما راناش حابسين. Je suis la seule femme ici. C'est un honneur pour moi. كنت شفتوا خوتي ال panneau هذا ترحلون، يعني ترحلون. عبالكم شحال عمره هذا ال panneau؟ هذا عمره 6 سنين، تولد مع الحراك في 2019 في مارس. أنا درت لكم فيديو عليه. تبون واليوم مزور. قررت نخرجه ونجيبه. ولاش الشرعي. هيا. والشعب تحرر هو اللي قرر دولة دولة مدنية. تبون مزور جابوه العسكر. وبقاش الشرعية. والشعب Un accident استعمر direct. لازم يتحرر. دولة مدنية. Heureusement que j'ai mis des chaussures confortables. باش ندخل هنا. شوفوا خاوتي شوف الحالة في مونريال، moins 15 خاوتي. Il fait frais. Il fait frais. Peace. Peace and love. ما راناش حابسين يا خوتي، ما راناش حابسين. موراهم موراهم حتى وين تروح العصابة، حتى وين العصابة. انا في كنت مع وانا ما تحاموش عليا، ما تكون عليا انا عندي. شفتوا يا خوتي كيفاش نلبسوا في مونريال؟ معايا هنا يكون. Tellement qu'il fait froid. ماشي عسكريه. ربي يطلق سراح المعتقلين. عسكريه. خاوتي، لازم نحرروا بلادنا، on n'a pas le choix، malgré que رانا عايشين bien في الغربه، mais كي نشوفوا الحالة في البلاد ça va pas، ما نقدروش نسكتوا. لازم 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 نحاربوهم حتى نسترجعوا بلادنا. L'Algérie est prise en otage. L'Algérie est prise en otage. تحياتي لكم من مونريال لكل حر وحرة جزائري وجزائرية اللي راهم في البلاد، تحياتي لكم. اللي راهم في أوروبا، تحياتي لكم. في أمريكا، أستراليا، رانا في مونريال. ماشي عسكرية. خوتي، ربي يطلق سراح المعتقلين وربي يطلق سراح بلادنا، بلادنا الجزائر يا رب. دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية. ماشي عسكرية. Libérez، libérez، libérez. Les détenus, libérez les détenus, libérez. خوتي، c'est incroyable. En 2019 كنا هنا باش نحاربوا بوتفليقه وقايد صالح، ودركا كي لقينا روحتينا ولا حتى حاجة ما تبدلت، ورانا ثاني نحاربوا عصابة واحدة اخرى اللي هي تبون. الوقتاش هكذا يا خوتي؟ الوقتاش؟ الوقتاش هكذا يضيعوا سنوات على الجزائر من السنة للسنة وحالتها ما تتبدلش؟ البلدان كامل يتطوروا وحنا قاعدين وين رانا، ورانا نمشي واللور ما نمشيوش القدام. الوقتاش يا خوتي؟ الوقتاش؟ راهي la génération تاعنا راحت، دوكا les jeunes هادو يزيدوا يروحوا، les générations اللي جايين يزيدوا يروحوا. الوقتاش؟ الوقتاش؟ لازم نديروا حد، لازم نديروا حد. ما نقدروش نقعدوا هكذا، الجزائر ما تقدرش تقعد هكذا، sinon تلقى روحها كامل البلدان تطوروا. راكم تشوفوا l'Afrique، l'Afrique اللي كنا بكري نشوفوا فيها إيه، وشوفوا وين راهي تتطور بشوية بشويه، وحنا رانا نولوا اللور. Les droits d'expression ولاو اللور، لا المعيشة ولات اللور، كلشي ولا اللور. وقتاش؟ وقتاش نسكتوا ونقولوا je m'en fous وكل واحد لاتي بدارو؟ الوقتاش؟ الوقتاش؟ On est tous concernés. On est tous concernés. ما نغطيوش الشمس بالغربال، ما نغطيوش المشاكل اللي رانا نعيشوها في الجزائر. مشكلة الجزائر علاش ما تطورتش؟ هي العصابة اللي راهي شداها وراهي l'a prise en otage، ماشي خاطر ما عندناش امكانيات ولا ما عندناش des compétences ولا ما عندناش شعب قادر يرفد بلادو. On a tout، mais بصح عندنا عصابة اللي راهي هي اللي راهي مقيدة بلادنا ومقيدتنا باش ما نطوروا، ما نمشيو لقدام، au contraire نمشيو للور. ينهبوا ثرواتنا ويسرقوا دراهم الشعب ويسرقوا ثروات البلاد ويديروا لهم المعتقلين. نص يسرقوهم من جيوبهم لولادهم، النص الاخر يعطوه des dons، يعطوه l'Europe والامريكان باش ت protéger فيهم، ويعطوهم البلدان l'Afrique والبلدان العربية باش يسيبورتيوهم، باش يساندوهم، باش ما يتيحوش. بصح يجي نهاركم كامل، les généraux تبون كامل، يجي نهاركم يصرالكم كيما بشار الاسد، d'accord؟ يجي نهاركم، هذوك اللي تخلصوهم بالدراهم ils vont vous abandonner، ils vont vous vendre، راح يبيعوكم. يجي نهاركم يبيعوكم، ما تلقاو والو، حتى الدراهم اللي تمدوهم ما راحش تستفادوا منهم، ما راحش، parce que ما كومش صافيين، ما كومش تبنيو البلاد. Donc يجي نهاركم، يجي نهاركم، ما تخافوش، يجي نهاركم وترحلوا باذن الله، يجي نهاركم ترحلوا. يا الله. Fait froid، mes amis. راهي moins 15 بال facteur de vent. D'accord. بلاد فرنسا، بلاد الخونة. يا مولانا. T'as pas un power bank? Power bank ما عندكش؟ Non. كاري. ما غاضتكمش الجزائر يا خوتي؟ انا والله غير غاضتني، ما نقدرش، الله غالب. راني نعيش bien في كندا، الحمد لله، نحمد ربي ونشكره، بصح non، بلادي ما non، autant que بلادي ماهيش bien ما نكونش bien، autant que بلادي حكموها en otage وعطاوها دية للغرب يديروا فينا واش يحبوا، وهما عصابات يسرقوا والباقي يمدوه للغرب، ما نكونش مليحه. Autant que الشعب تاعنا ما لقاش خبزه يجيبها لولادو، ما لقاش، المعيشه غلات، ما قدروا لا يقريوا بلا اولادهم، لا يعيشوهم، لا يعيشوا في الهنا وفي كرامه في بلادهم. بلاد الخير، ماهيش بلاد اي بلاد، الجزائر بلاد الخيرات، بلاد الخيرات. Alors ما نكونش مليحه حتى نشوف ولاد بلادي ملاح، حتى نشوف بلادي حرة طليقة ترجع لشعبها وتبني وتتبنى البلاد بولادها اللي يحبوا لها الخير، ونبعدوا les opportunistes. Les opportunistes هما اللي هلكونا يا خالتي، les opportunistes اللي يحوسوا les intérêts personnels هما اللي هردوا البلاد. باش تبني بلاد لازم تحوس على l'intérêt تاع بلادك اول حاجه قبل l'intérêt تاعك. قدام واش تطوروا؟ الله يرحمك يا بوضياف. باش يطلعوا لعندك. واش تطوروا البلدان يا خاوتي؟ بالعلم، بالعلم ومات صح، بالعلم. الانسان كي يتعلم ويفهم الدنيا يعرف باللي في هذه الدنيا c'est pas l'intérêt personnel qui compte, c'est l'intérêt collectif. نعم، oui, je suis en live. ال compte تاعك c'est quoi, ليندا؟ ليندا داي. ليندا داي. ليندا داي كولي من بعد 2022. زيدوا زيدوا. يعطيك الصحة. فكما قلت لكم، باش تبني بلاد يا خوتي لازم l'intérêt collectif, non l'intérêt personnel, l'intérêt collectif au-dessus de tout. باش تبني بلاد لازم تخمم على بلادك قبل ما تخمم على جيبك. هذا اللي خصنا احنا في بلادنا، هذا اللي خصنا. Tapotez, mes frères et sœurs, tapotez. راني je m'exprime. Je sens le besoin de dire ce que je pense et ce que je ressens. بيني وبين روحي نعيش مهني وشحال الحركه اللي باعوها من الحركه او باباهم او ولادهم. دولة مدنية. غاضتني بلادي يا خالتي، غاضتني بلادي. ماشي عسكرية، ماشي عسكرية، ماشي عسكرية، ماشي عسكرية، ماشي عسكرية، دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية. ماشي عسكرية. دولة مدنية. ماشي عسكريه. دولة مدنية. بالكم يا خوتي، في 2019 في ديسمبر كنت هنا، عملنا une marche قبل ما يتوفى قايد صالح. نحلف لكم بالله غير دعيت له هنا، هنا، je me rappelle très très bien، هنا دعيت له، قلت له ربي ينتقم منك. 7 ايام من بعد توفى. جابوا المزوار، جابوا. انا من المرابطين انايا، كي ندعي الواحد bye bye كلام وبيع. اذا دعيت الواحد، واش رايكم ندعي له التبون اليوم وشنقريحه؟ روح الله لا يردكم، ربي ينتقم منكم، ربي يجيب لكم عزرايل ياخذ منا الحق، ياخذ الحق منكم يا رب. تعبتوا الشعب، تعبتونا احنا اللي رانا في الغربة وما ماناش ملاح، ماناش ملاح كي نسمعوا les discours تاع تبون، ماناش ملاح كي نشوفوا العلاقات تاع الجزائر للخارج partout كارثيه، ماناش ملاح كي نشوفوا ولادنا يحرقوا في البوطيات، ماناش ملاح كي نشوفوا الشعب واللي هم خاوتنا واللي هم عوائلنا وجيراننا وصحابنا ما يقدروش même pas يشريو قفة لولادهم، ماناش ملاح malgré que حنا رانا ملاح. C'est ça اللي قلت لكم tout à l'heure، l'intérêt collectif. كي يكون انا نشوف خويا ولا جاري ماهوش bien ما نكونش bien، هذا هو الصح. ماشي كل واحد يخمم على كرشو، يعمر كرشو ويقول je m'en fous، انا l'essentiel كرشي تعمرت. لا لا، هكذاك راح يجي نهار يصرى لك كيما صرا الجحا، قالوا له راهي النار لحقت لا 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 للدشره، قال لهم l'essentiel انا داري لحقت له للدار، قال لهم انا l'essentiel، هربوا، قال لهم l'essentiel راسي. Non، يجي نهار اللي يتبعوا كرشهم، les intérêts personnels، vous n'allez jamais pouvoir vous ressortir، parce que ربي خلقنا باش نعيشوا ensemble، باش نكونوا كلنا ensemble. كل واحد يحوس l'intérêt de son frère باش نبنيو بلادنا. C'est comme ça اللي يتبناو البلدان، ماشي ب l'égoïsme و l'opportunisme. L'opportunisme ne fait rien. بكيتوني يا تبوني يا شنقريحة، الله لا يردكم، ربي ينتقم منكم يا رب. اللهم انتقم منهم في هاد العواشر تاع رمضان يا رب، اللهم انتقم منهم. ما خليتو حتى واحد يعيش مهني، اللي راهم في الجزائر ما همش مهنيين، اللي راهم في الغربة. راك تشوفوا خاوتي، parce que انا je suis obligée، انا في هذا البرد moins 15 نخرج انا ها نتمرمد. اذا ماشي على بلادي على واش؟ اذا ماشي على بلادي على واش؟ وكان جات بلادي مليحة وفي هنا كل واحد يقعد في داره ويلتهى بحياته ويلتهى ب l'avenir تاعو و l'avenir تاع ولادو. ما هناوناش، ما خلاو حتى واحد يعيش مهني، باللي راه في الجزائر باللي راه في الغربة، رانا كامل مرضى، رانا كامل خلينا قلوبنا، خلينا l'âme تاعنا في البلاد، ورانا نعيشو هنا juste des كيما يقولوا un corps sans âme. Notre âme et notre cœur est en Algérie، notre Algérie اللي ماتوا عليها جدودنا، ماتوا عليها جدودنا يا خاوتي. انا جدي من بابا وجدي من يما الاثنين توفوا في الحرب، توفوا à l'âge de 20 ans et 25 ans. أزول فلاك، ça va؟ الحمد لله. فتوفوا على البلاد صغار مساكن، وفي الاخر شوفوا واش صار، شوفوا واش صار، مازال ما تحررناش. عن بالنا حررناها، خرجت من يد فرنسا ولات في يد العصابة. يا رب اطلق سراح بلادنا يا رب، يا رب. État civil, non militaire. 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 État civil. خاوتي رانا في مونريال le 22 فيفريي، رانا في مونريال. حرية للمعتقلين، ما راناش حابسين حتى ترحلوا ان شاء الله. حتى ترحلوا ان شاء الله. ماناش حابسين. واللي دمر ويعيش الشعب المناضل حتى نجيب الحرية. يسقط يسقط حكم العسكر، تسقط النخبات اللي ظلم واللي حط ولدنا في المعتقلات. يسقط يسقط حكم العسكر، تسقط المخابرات اللي ظلم واللي حط ولدنا في المعتقلات. Enfin, j'ai vu des femmes. C'est bien. Il y en a des compatriotes comme moi. يالله. Heureusement. بالعيد. État civil, non militaire. État civil, non militaire. État civil, non militaire. État civil. أزول فلاك، واش تقول للناس اللي راهم؟ Ça va، الحمد لله، وانت بخير؟ واش تقول للناس اللي رانا في ال live؟ واش تقول لهم؟ خاوتي، السلام عليكم، أزول فلاون. والله ما انا حابسين، دولة مدنية ماشي عسكرية. يسقط حكم العسكر، تسقط المخابرات، مخابرات الإرهابية، المجرمين، الطغاة. بربي إن شاء الله النصر عن قريب، بربي إن شاء الله. ان شاء الله. إن شاء الله يا ربي، وقلنا يتنحاو كاع، ما راناش حابسين. حرية المعتقلين. حرية معتقلين. ما تحشموش يا المجرمين على خوتنا، راهم سجنتوهم في السجون وما داروا والو، غير ناضوا يقولوا غير كلمة الحق ودخلتوهم الحبس. وجماعة تاع الكوكايين، تبون الكوكايين والحاشية نتاعو راهم حاكمين في السلطة الفاعلة. ما تحشموش، كيفاش مرأة فحلة عبلة قماري دخلوها الحبس؟ عيب وعار عليكم يا مجرمين، يا طغاة، يا أعداء الله، يا أعداء البشرية. اطلقوا المعتقلين. ما باعوش الكوكايين. اطلقوا المعتقلين. ما باعوش يعطيك الكوكايين. الصحة. اطلقوا المعتقلين، ما نهبوش الملايين. اطلقوا المعتقلين. ما باعوش الكوكايين. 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 اطلقوا المعتقلين. هذا يا خوتي، هذا اللي دار témoignage دركا، chaque semaine مسكين يجي هو avec 5 ou 6 personnes chaque semaine، chaque samedi يجيو. اطلقوا chaque samedi يجيو. باعوش الكوكايين. اطلقوا المعتقلين. باش يديروا مظاهرة. برد -25، -30، يجيو كل أسبوع، يجيو، كاين خمسة ولا ستة كل أسبوع يجيو. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية، مخابرات. موراكم موراكم، ماناش طالقينكم، ماناش طالقينكم. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. ديروا واش ديروا، والله ما انا حابسين. ديروا واش ديروا. Eliana. الحرية معولين. ميرسي. تتنحاو كاع يا ولاد. بهدلتونا، الله يبهدلكم. العصابة صح، 20 سنة في الغربة وما زالنا نضربوا معاكم. خاوتي، كي كنت في l'université في الجزائر، je me rappelle très bien، نشدوا الحجر ونضربوا في la CRS. كان المنكر وكان الظلم في هذاك الوقت كيما ولاد غزة. كل شيء. ياك، ودركا مازالنا après 20 ans، 25 ans plus، presque 30 ans, hein, on est encore. On est encore dans la répression, on est encore dans un pays hein, de dictature. آه شوفوا يا خاوتي la lutte. La justice corrompue. La lutte continue يا خاوتي. La justice corrompue. La justice corrompue. On a des juges vendus. يتنحاو كاع تتنحاو كاع يا خوانا. On a des juges vendus. Vous voyez comment on est? L'Algérien, vous voyez comment il est? Il est comme ça, emprisonné. Vous voyez comment il est emprisonné, l'Algérien? معتقلين الرأي اللي راهم دخلوا السجن على جال hashtag. Quelle honte, quelle honte! Est-ce que تبني بلاد هكذا؟ جديدة olé ola والشعب في تمرميدة olé ola. جزائر جديدة. Olé ola والشعب شعب في تمرميدة. Olé ola. جزائر جديدة. Olé ola. والشعب في تمرميدة. Olé ola. جزائر جديدة. جديدة. Olé ola والشعب في تمرميدة olé ola. جزائر جديدة olé ola والشعب في تمرميدة. هاوليك الخونة. جزائر كتشوفوا فيهم هذو، كتشوفوا فيهم شي غير هذو، زيدوا له هنا تبون وزيدوا له هنا شنقريحة. رجعوا لنا. هاوليك شنقريحة كلب. جزائر الجديدة. بارطاجيو لنا خاوتي الله الله يستركم. تمرميدة Olé ola. جزائر الجديدة. Olé ola. رجعوا لنا القديمة olé ola. جزائر الجديدة. رجعوا لنا القديمة خير. والشعب في تمرميدة. Olé ola. جزائر جديدة. Olé ola. والشعب في تمرميدة. Olé ola. جزائر جديدة. Olé ola. والشعب في تمرميدة. Olé ola. جزائر جديدة. Olé ola. والشعب في المرميدة. Olé ola. جزائر جديدة olé ola. ما راناش حابسين. قلنا يتلاحوا كاع. كاع ما راناش حابسين. عصابة هي تقمع واحنا يا سلميين. والعصابة تقمع واحنا يا سلميين. قلنا يتنحوا كاع ما راناش حابسين. قلنا يتنحوا كاع ما راناش حابسين. عصابة هي تقمع مع واحنا يا سلميين. ميين عصابة راهي تقمع واحنا يا سلميين. عبلة قماري عبلة قماري. حرة بنت بلادي. Tapotez, mes frères et sœurs, وبارتاجيو من فضلكم. حرة بنت فضلا وليس امرا خوتي، باش يشوفوا في اوروبا، يشوفوا في الجزائر ال live تاع الوقفه تاع مونريال للحراك على l'anniversaire sixième. الإعلامي. ابراهيم العلامي. حروني بلادي. بلادي ابراهيم العلامي، ابراهيم العلامي. حروني بلادي. ابراهيم الإعلامي، ابراهيم الإعلامي. حروني بلادي. ابراهيم الإعلامي، ابراهيم الإعلامي. حروني بلادي. محمد تاجعتي، محمد تاجعتي. حروني بلادي. محمد تاجعتي. محمد تجدد. حروني بلادي. محمد تاجعتي. جدد محمد تجدد. حروني ولاد بلادي. محمد تاجدي، محمد تاجدي. حروني بلادي. وهاد الدباغي. محمد عبد الله، محمد عبد الله. حروني بلادي. محمد عبد الله، محمد عبد الله. حروني بلادي. محمد عبد الله. محمد عبد الله. حروني بلادي. محمد عبد عبد الله، محمد عبد الله. حروني بلادي. محمد بن حليمة، محمد بن حليمة، حر وليد بلادي. محمد بن حليمة، محمد بن حليمة، حر وليد بلادي. 22 février 2025، حراك مستمر حر وليد بلادي. حتى تتحرر الجزائر. محمد بن حليمة، من مونريال. حر وليد بلادي. من مونريال يا خوتي، درجة الحرارة راهي ناقص 15 بال facteur de vent. راكم تشوفوا خارجين خارجين خارجين، موراكم يا عصابة، موراكم وماناش طالقين. تعرفوا يا خوتي، كاين 5 ou 6 personnes هنا، chaque semaine راهم هنا. اعطيهم الصحة، اعطيهم الصحة، vraiment اعطيهم الصحة. اعطيهم الصحة. ماناش طالقينكم يا عصابة حتى تتحرر بلادنا. البلاد لازم تتحرر من عصابة الكوكايين. خوتي خوتي، اسمعوا، هادو les deux هادوما راهم هنا chaque semaine يا خوتي. هادو chaque semaine، chaque semaine يجيو، اعطيهم الصحة. شوفوا شو كاينين، واحد اخرين كاينين، واحد 10 هكذاك، chaque semaine يجيو. شوفوا la température moins 15، moins 20، moins 25، راهم هنا. واش تقول للناس؟ راهم هنا plus de 100 personnes qui nous suivent، à part هذوك اللي راهم فوق. واش نقول لهم؟ احنا هنا على جال المعتقلين، وان شاء الله الشعب هو اللي يعرف كيفاش يخرج وكيفاش ما يخرجش، هو يجيب راسو. احنا هنا باش c'est pour juste que la flamme ne soit pas éteinte، c'est tout. هذا ما كان. Et ce qu'on fait، c'est on le fait يعني بلا مزيه بلا والو. هذا جانب من واش غنديرو حنا، هذا Le minimum qu'on peut faire pour l'Algérie. هذا ما كان، الحريه جميع المعتقلين. يعطيكم الصحة وربي يخليكم. وعلى جال هذا نموتوا، نموتوا على جال هذا. على جال هذا نضحيو برواحتنا، نمدو دمنا باش نحرروا البلاد من الطغمه العسكريه الفاسده اللي حاكمين البلاد. ما هم جزائريين يا خوتي، والله العظيم ما هم جزائريين. لو كان جاو جزائريين ما يديروش الشيء هذا اللي صرا. داو الناس الحباس، داو même المراه اعتقلوها يا عجبه. عيب عيب وعار تديو مراه الحبس، عيب. بربي ان شاء الله تتحرر البلاد بيهم ولا بلا بيهم، والله العظيم تتحرر. يا جماعه المشطوبين، غير خرجوا اهضروا واش كنتوا ديروا في التسعينات. اهضروا قبل ما تصرالكم كيما الشبيحه هذا تاع سوريا، يجبدوهم من الغيران واحد واحد. خرجوا باش تحميوا رواحتكم وتفضحوا كاع واش كنتوا ديروا، شكون اللي كان يمدلكم الاوامر. البعرة هذو من العرايه تاع مخابرات الخرده، اكشفوهم. C'est le moment، لازم تهضروا، ماشي حتى وتشوفوا فاض الكاس ومن بعد تبداو تخرجوا، من بعد خلاص c'est fini. تصرالكم. انا راني نشوف، يا تهضروا درك يا تصرالكم كيما الشبيحه نتاع سوريا. شوفوا كيفاش يجبدوهم من الغيران كي الفيران كي الفيران. مش والحريه المعتقلين كاع كاع كيما راهم، بربي ان شاء الله. وخوتي، كيما قلت لكم، بربي ان شاء الله ما تخموش، كيما اليوم تتحرر البلاد، اليوم ولا غدوه. يجي نهارهم. الظلم الظلم le top. هادي هو يحبط السلسل. الظلم والحق يطلع. صح. خلاص الحق l'extrême، donc ما كاش الظلم فوق هذا ما هذا وين تلقى الظلم. هذا قانون الكون. اه، la loi de la nature. وين تلقى الظلم اللي dépasser، واحد يروح يسرق دراهم من الدار نتاع خوته ولا نتاع يماه، ذهب يبيعو باش يروح الخارج، يضحي بحياته ويموت في البحر. هذا ظلم كبير. واحد يغامر بحياته ويموت كي يعيش في العصابه الحاكمه. وكاين بزاف صوالح، وزيد بزياده la drogue، la drogue. كيفاش كي تغرس la drogue في البلاد واش دير؟ ما تقدرش تحل جامعات، automatiquement تحل الحباس، تبني الحباس. يا دين الله. ماشي كيفاش تجيب عسكريه. la drogue وتحل l'université؟ Impossible. ماشي تحل عسكرية. l'université تفسد l'université. حليت ماشي جبت la drogue من عسكرية. سوريا، جبتها un peu partout، جبتها من ماشي المروك ولا ما على عسكرية. باليش منين جبتها، باش تفسد ماشي الشعب، عسكرية. باش الشعب يتاكل بعضاه، باش انت تحكم ماشي الفوق عسكرية. والشعب sous-sol toujours. ماشي عسكريه. خاوتي، لازم تفيقوا بالشيء هذا، لازم la drogue تحبسوها، ما لازم تدخلوا روحكم في ماشي la drogue. عسكريه. كان جاو النظام، كان جا فاطن يروح يبني الجامعات ويحبس la drogue، ماشي يجيب la drogue ويبني في ماشي الحباس. عسكريه. يسبت باللي ماشي كاع الجزائريين مجرمين. ماشي. انا واش راني نشوف؟ كي تبني في الحباس وتغلق les universités، خلاص راك تقول الشعب غير تزيد la drogue ومن بعد الحبس، زيد la drogue، ماشي الحبس. عسكريه. تسمى ممنوع، ممنوع الجامعات الشعب ما باعوش. الجزائري. تولي أسوأ من سوريا، تولي أسوأ من سوريا، راهي رايحة ليهم، راهي رايحة ما ليهم. باعوش بعد الكوكايين. الناس تاعكم كاع يبانوا، هذوك اللي راهم يجيبوا ما la drogue، نهبوش والله الملايين. العظيم غير يكشفوكم كاع. ما باعوش الكوكايين. في سوريا والاخر أو بداو الخيوط ما يدوروا، نهبوش الملايين. بداو الخيوط يدوروا، غير روحوا ما علينا باعوش يا الكوكايين. كلاب. لو كان جيتوا ما رجال نهبوش ما ديروش الشيء الملايين. هذا. l'Algérie قلبتوها ما privée، باعوش قلبتوها الكوكايين. Propriété privée. ما واحد اللي يقول نهبوش كلمة الحق ما لازمش الملايين. يدخل الجزائر. شكون اللي يدخل الجزائر؟ غير ما ولادكم باعوش الكوكايين. والمطبعين، والمطبعين الله يهديكم يا المطبعين، يا خوانا الحراك اللي خانوا ما الحراك، باعوش ربي يخونكم الكوكايين. ان شاء الله. إن شاء الله. والسلام عليكم. رانا موراهم موراهم، ماناش طالقينكم. ما يعطيك باعوش الصحة. الكوكايين. ربي يخليك. ما باعوش. راكو تشوفوا خاوتي، راكو تشوفوا، راكو تشوفوا البلدان راهي تتطور وحنا ها مازالنا les manifs تاع 88، les années 90، 2000، رانا في 2025، مازالنا الناس راهي تتطور وحنا مازالنا في نفس المشكل، رانا في نفس المشكل. Y a quelque chose qui cloche، c'est pas normal، c'est pas normal. بلدان الناس كامل تتطور وحنا قاعدين كيما كنا، كيما قاعدين، حتى حاجة ما تبدلت فينا. الشعب الجبار يا سيدي، الشعب الجبار، الشعب الجبار. يعطيك الصحة، وعلاش؟ أخي الكريم، راني في ال live، y a plus que 100 personnes qui sont là. يا أخي راك إذا عندك كلمة تقولها Bien sûr، عندي للناس، بزاف الكلام. للأحرار Bien sûr. ولل حاشاك للأخرار. Bien sûr، عندي كلام بزاف ونعاودها، انا قلتها غير كيما حنا نبداو. خوتنا الجزائر، الشعب، يا خوانا فرحانين كاكو وقفتوا على بلادكم يا رجاله، انتم رجال، انتم اكو واقفين على بلادكم، اكو خرجتوا باش نجيبوا الاستقلال. هاد الخبات اللي داونا الجزائر سرقوها من 62. انا نقول libérez les détenus d'opinion politique en Algérie، les généraux، les criminels، les corrompus، les traîtres، les juges corrompus. Maintenant, ils sont devenus corrompus. Ils ont volé, ils ont menti, ils ont volé, ils ont menti. Ils sont tous ils ont, complices، اللي سكتوا ils ont كامل tué. Complices. Ils ont tué. قتلتوا، قتلتوا وكذبتوا وسرقتوا يا السراقين. ما خليوها لكم الجزائر، حنا بوجوهنا، حنا ولادها، ما خافش منكم. الموت كاينه، الموت اليوم ولا غدوه، ما خافوش ونوروكم للعالم. انتوما complices مع فرنسا. اسمعوا لي خوتي، ها انتوما complices مع فرنسا، زعما كنتو تلعبوا مع ماكرون باللي راكو contre ماكرون، كنتو تهضروا عليه باللي انتوما احباب، انتوما فاميليا، انتوما درتو معاهم دراري، هكذاك تقول يا تبون. واليوم راك زعما contre l'Europe، زعما كنتو تلعبوا. حنا ماناش منكم، حنا شعب الحراك، ما رانا مع فرنسا، ما رانا معاكم يا خوبتا، يا السراقين، يا les مخابرات. يا تبون، tu n'es pas mon président. Mon président, vous l'avez tué, Boudiaf. Boudiaf, monsieur le président Boudiaf, vous l'avez assassiné. Où est l'enquête? Il y a la mafia. Vous êtes une mafia, les voleurs. Eh ben, nous, comme on va vous montrer, on va vous montrer au monde entier. On va vous montrer au monde entier les salopards et les traîtres. Vous avez le peuple algérien, c'est lui qui tient la clé. Le peuple algérien, C'est lui qui va avoir la décision pour voter et mettre son président. إن شاء الله, خاوتي. Peace, liberté, liberté, liberté. Libérez les détenus d'opinion. يا تبون وليدك. Donc وليدك, le cocaïne qui a ramené la cocaïne, tu l'as pas mis en prison. Et tu as mis les détenus d'opinion qui ont parlé dans les droits et la justice, les avocats, les professeurs, les étudiants, même les juges, vous les avez rendus corrompus. C'est ça, ils n'ont pas le choix. Avec votre arme, il y a les مخابرات, il y a خبثاء, il y a les assassins. Vous avez tué en 90, vous avez tué en 93, en 88. C'est qui a fait le massacre? C'est vous. يا تبون, tu étais moi. Et tu étais avec eux. Assassins, criminels. Vous allez le payer. Et on va vous juger. تبون تدخل الحبس. شنقريحة تدخل للحبس. Ça va venir. Pas aujourd'hui. Demain, vous allez entrer en prison. يا les traîtres. ما تحشموش، ماشي رجله، ما عندكم حتى رجله. من زمان العالم كاع يضحك عليك، زعما نشوفوك تمشي تسمى ما نقولش الكلمه تاع les Mongols parce que tu es un Mongol, ils l'ont déjà dit. يا ال clown يا ال clown، راك بديت تبلد، راك بديت تولي بلده، بديت تمرق. حنا ولادها مارقين من زمان. انت يا الكافي، انت اليوم اللي حاكم الجزائر ما عندك شرعيه. Tu n'as pas, on n'a pas voté sur vous autres. Le peuple n'a pas voté. Vous avez pris le pouvoir avec la force, avec les armes. حقارين، حقرتوا الشعب الجزائري. Ils ont pris l'Algérie en otage. En otage. يا المرخص، انتوما مرخص تحبس. يعطيك الصحة. مدام، شوفي واحد آخر. ربي يخليك. السوف راح ليه. ربي يخليك وربي يوفقنا كامل ويوفق الجميع. اختينا اختينا، على بالك جيت à 11، انا كنت هنايا، جيت à 11 le matin. عندنا واحد les plaques تاع les détenus d'opinion emprisonnés, la prison, on les cache toujours quelque part ici, toutes les plaques qui parlent à propos des détenus d'opinion. Et à cause de ce pouvoir, l'assassin, ils ont volé ça parce que وجعناهم بالكلام واش كتبنا، سرقوهم. تعرفوا واش درت يا خاوتي؟ انا مارك، انا وليدها، درت ال double، عندي ال double، كل شيء بال double. عاودت وليت لداري، عاودت وليت جبت les plaques اللي سرقوهم، جبت d'autres plaques وراهم هنا. اختينا، les détenus d'opinion sont là-bas. Et à propos les juges, les criminels, on a écrit là-bas. Et la clé que le peuple algérien détient la clé, on a ramené cette plaque là. هما ما حبوناش، سرقوهم منا باش يكسرونا. صح حنا رانا هنا pour toujours, pour libérer l'Algérie. يعطيك الصحة. راكم تشوفوا خاوتي، راكم تشوفوا، هذه سرقوها، هذه سرقوها بالصبع الكلاب، هذه سرقوها. الوقتاش تخبيو الشمس بالغربال؟ الوقتاش تحبسوا كلمة الشعب، كلمة الحق؟ ما تقدروش مهما درتوا. ها، شوفوا les détenus مساكن، راكم تشوفوا. اختينا يا اخي، c'est important ça يا اخي تجوز اختي. راني online. online، راهم راحت. الناس يسمعوا فيك من الجزائر، magnifique، من magnifique. فرنسا، من امريكا، من استرالي. Il faut dénoncer. Il faut pas avoir peur. خاوتي، il faut pas avoir peur, peuple algérien. En France, خاوتنا تاع فرنسا، الانجليز، اسبانيا، ايطالي، un peu partout. يا الاحرار، نحبكم، والله نحبكم من قلبي. Eh ben, il faut pas lâcher. الحمد لله كاين الرجال، وانا شحال نخلوها لهم حنا تاع l'étranger؟ انت لاك تقول حبطوا الجزائر وروحوا تهضروا، ولا انا بهبول؟ عم بالك بهلول كيما انت، بعتها كيما انت. زعما نحبط كاين خاوتنا في الجزائر هم يهضروا يدوهم الحبس. سمع انايا تقول لي زعما ترجل معايا يا بهلول. عباكم الشعب الجزائري، كاين حاجه نقولها لكم. عباكم remarqué 6 ans de حراك, quand on parle à propos les détenus d'opinion وهاد الخبثاء, les généraux, quand on parle, j'ai remarqué كاين هذوك الكلاب، هذوك بوصباح، يا خاوتي كاع عندهم لهجه وحده. راكو فاهمين يا خاوتي اش حبيت نقول لكم؟ عندهم لهجه وحده. عم بالهم هما، فهم يا فاهم، عم بالهم هما اللي جابوا الجزائر. مكيني ذا قبايلي. ذا حرية. حر كتشيني روح نكاد قيمة. كتشيني روح نكاد قيمة. ماشي غنية، ماشي غنية هذه، ماشي غنية، فهمي مليح. كتشيني روح نكاد قيمة، ماشي الغنية هذيك كتشيني روح، هذيك الغنية. لا لا، هذه elle concerne le pouvoir. كتشيني روح نكاد قيمة. احنا رجالة ما خلوها لكمش بلادنا. امازيغ، حنا امازيغ، حنا امازيغ، ما خلوها لكمش. حنا ما خافوش. لازم تتحرر الجزائر. شوف يا تبون، نقول لك واحد الكلمة برك très importante. والله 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 وكاش ما تصرى الجزائر، هادو لا ما يصفقوا لك كي تخبط، كي تبدا تخطب يا البهلول، كي تبدا تخطب يا التفون، كي تبدا تخطب يصفقوا لك كاع، غير يصفقوا. هذا واش يعرفوا تبون. والله يصراكش ما يصرى في بلادنا، والله كاع يهربوا، كاع يتخباو، ما تصيب غير احنا الحراكيين. حنا الحراكيين ما نولوش اللور، soit منا soit منا، ما نولوش اللور، soit l'encre et la plume. حنا درتونا entre l'encre et la plume، mais معليش، peu importe، نوقفوا مع بلادنا. تبون والله راه يضربوك في الظهر يا بهلول، انت بهلول كيما هما، يضربوك في الظهر، يضربوك في الظهر وعلى بالك بها ما بقى لك والو. يديروا له كيما دار القايد صالح. راك توكل فيهم، راك تعطي تشريهم بالدراهم. يا شعب الجزائري، يا البطالة اللي يعطوكم البطاله، حنا الحراكيين 6 سنين وحنا نضربوا عليكم باش يعطوكم حقوقكم pour les handicapés mentaux et physiques. شفاو شفاو عليا، 6 سنين passées وانا نهضر لكم على les handicapés mentaux et physiques وعلى كاع الشعب الجزائري. دوكم يعطوكم دراهم، mais الحراك هو اللي جاب لكم حقوقكم، وما زلنا احنا الحراك رانا نضربوا باش نجيبوا لكم حقوقكم. حنا ما نسحقوا والو، حنا الحمد لله عندنا des beaux métiers هنايا، الحمد لله. يا خاوتي، نتوما لازم تنوضوا، liberté. يعطيك الصحة. ماشي عسكرية. ربي يطلق ماشي سراح عسكرية. بلادنا يا خوتي. Non militaire, état civil. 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 Non militaire. والله. نعم اختينا. هو يطلع الناس magnifique. يكتبوا ويمشي. اه magnifique. الصباح هكذا magnifique. ملي بدا الحراك. امازيغ. مخابرات إرهابية. ايوا. بلادي، هذا بلادي. مخابرات يعطيك الصحة. إرهابية تسقط المافيا العسكرية. يا تبونا فول حلاك، الجزائر ماشي كيماش. يا تبونا فول الحناك، الجزائر ماشي يماش. تبونا بو الحناك، الجزائر ماشي يماش. يا تبونا بونا بو الحناك، الجزائر ماشي يماش. يا تبونا فول حلاك. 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 الجزائر ماشي يماش. اسا ازكى الحراكي لا الا. اسا ازكى الحراكي لا غلا. اسا ازكى الحراكي لا غلا. اسا ازكى الحراكي لا الا. اسا ازكى الحراكي لا الا. فكرتني ب l'université، والله غير فكرتني بوقت l'université. مازلنا هكذا، كنت نقول لهم tout à l'heure 30 سنة كنت نضرب في la CRS بالحجر كيما ولاد غزة، ولدرك 30 سنة حتى حاجة ما تبدلت. C'est pas normal، c'est pas normal. هاد البلاد راهي en otage يا خاوتي، راهي في الحبس، راهي مسجونة. والله غير انا ما درتش فوتو، نسيت. وتعينهم هذو اللي نحاوهم منا. فكرتني. وجعهم الكلام على les détenus. Tu m'as appelé. والله والله شدني بالهضره. الهضره. Non, parce que هو كي يشوف التليفون ما يحبش. يسخن. اه، ما يحبش. إيه، بصح هكذاك اللي حابين حنا، خليه. خليه بعد يولي. Il veut s'exprimer. C'est-à-dire, il a le droit. Il a le Il a le droit. droit de s'exprimer. شوفي، il a le droit de s'exprimer. اروح شخصا هذا الراي. On accepte tout le monde. ماشي مشكل. واش تقول متابعين تاعي؟ خي تعرفوا هذا اللي connu في التيك توك. العزاز، واش هو في الموعد في دولة مونريال. مدنية ماشي عسكرية، يسقط حكم العسكر، الحرية لجميع سجناء الرأي. خوتي، ما لازمش يسمحوا في خوتنا، راهم يقبعون في السجون ظلما وعدوانا من طرف هذا النظام هذايا. Donc خوتي، اليوم حنايا كمواطنين جزائريين واجب علينا نوقفوا مع خوتنا اللي راهم في السجون، هذا واجب علينا. راكو على بالكم سمحنا فيهم راهو صاري فينا الباطل. Donc c'est le moment خوتي، الحرية تؤخذ ولا تعطى. اذا راك تستنى هذا النظام يجي يعطيك الحريه، راك غلط خويا. La liberté, ça s'arrache. Donc نتوما لازم تكونوا كرجل واحد. حنا رانا هنايا الجالية نوقفوا معاكم، on est plus، بصح نتوما اللي لازم تنوضوا تنفض الغبار على روحك خويا العزيز. ودولة مدنية وربي معاكم والسلام عليكم. الصحة. Liberté! Libérez les détenus d'opinion politique pour l'Algérie. Pitbull, libérez les détenus. آه، ترحلوا ترحلوا بإذن الله، تشوفوا يرحلوا يرحلوا إن شاء الله، ما كمش مطولين، فاق بكم الشعب. على وليد الكوكايين. فاقوا بكم كامل. وليد الكوكايين. Libérez les détenus. فاقوا بكم كامل، يجي نهاركم. كيما تسمى خاوتنا، خاصنا ما نديرو والو، خاصنا نهضروا الحق. رجاله رجاله، هادو ناس والله رجاله. كما راكم تشوفوا خاوتي، ها في مونريال moins 15، راكم تشوفوا الثلج، راكم تشوفوا moins 15 degrés، برد برد برد. هكذاك رانا خارجين، رانا خارجين. يا تبون يا شنقريحة، تخافش، رانا موراكم. Est-ce que tu vas y aller à l'événement؟ تروح l'événement هذاك à 3 heures؟ Oui. لك la carte تاعهم. Ils ont organisé quelque chose sur Saint-Michel. باش يهضروا على c'est les Algériens, la diaspora. Ils ont organisé داروا conférence، راح يهضروا. خاطر هذا هو، انا ما لحقنا ولاش قاعد يدير، ولاش قاعد هذه في المية سنتنا l'état général ولا l'état général. Premier étage ديك الضرب لي l'état militaire وكسا l'état civil. موقع premier étage، premier étage موقع شحال les fenêtres، شحال ليها يسوى chaque fenêtre هي تسوى واحد 2000 4000 دولار، تيوا 6000 دولار. انا ما 6000 دولار خدمت exprès في l'isolation acoustique، تما ما تعقد ذاك النار، ولكن تزاهني تلحق الصوت. مخ le pire du pire ولا الكروشينا بوزال ياس دو طاقه. وين زيك الى drapeau الجزائر، كسن drapeau الجزائر. Sérieux؟ والله. نحاو drapeau الجزائر. وليك الخوات هذو هما ولاد فرنسا، ولاد فرنسا. كان drapeau تاع الجزائر هنا نحاوه. L'image. شوفوا خاوتي. L'image d'une caserne, premier étage état militaire، تحت و sous-sol l'état civil. كي دير licence، دير passeport، روح لازم تروح sous-sol. تسمى واش معناتها؟ راكم تحت اقدامنا. ايوا شوفوا les fenêtres كيفاش عاملين الفوق، meilleure qualité، وشوفوا les fenêtres تاع تحت ما كاش isolation، tu vois؟ اللي فوق كامل هما الشواكر اللي باعوا البلاد، اللي يحكموا، لا لا لا، واسمو، اللي يحكموا، وتحت هما الخدامين تاعهم، les esclaves تاعهم، هذوك بوصبع ورباعته، هذو كامل تاع بوصبع. وكاين un demi sous-sol، راكم تشوفوا ماشي كاع consulat، يشبه la prison. راكم تشوفوا les fenêtres تاعهم راهم يطلوا من la fenêtre كيما السراقين. Déjà هما سراقين، واش يكونوا؟ راكم تشوفوا خاوتي. اليوم je me suis exprimée، اليوم راني قلت كلش، خلاص القلب تعمر. En tout cas, mes frères et sœurs, كاين un événement juste après. Je vais juste après à 3 heures دركا تكمل المظاهرة تاعنا هنا. من بعد انا نروح، كاين un événement, il va y avoir une conférence, il va y avoir un débat sur la situation en Algérie هنا في مونريال sur Saint-Michel. Donc je vais vous faire un autre live، عسوني تبعوني باش تشوفوا la suite après. الحرية معولين، ديروا واش ديروا. Est-ce que tu sais qu'il y a un événement à 3 heures? Aujourd'hui? في Saint-Michel. هذيك J'ai تاع la partagé, conférence. C'est ça, à 3 heures. راكي رايحة؟ راني رايحة تما كان. بالك تجي معاك، روحي كيف ما. ما باعوش الكوكايين. المعتقلين. ما باعوش الكوكايين. اطرقوا المعتقلين. ما نهبوش الملايين. اطرقوا المعتقلين. ما باعوش الكوكايين. اطرقوا المعتقلين. ما نهبوش الكوكايين. اطرقوا المعتقلين. ما باعوش. تسمعوا خاوتي، قلت لكم à 3 heures il va y avoir un événement اللي هو c'est-à-dire ils vont faire une conférence هنا la diaspora et il va y avoir un débat, on va discuter de l'Algérie et tout ça sur Saint-Michel. Donc dès que je termine هنا نروح ان شاء الله تمك باذن الله وندير لكم live تماك، نشوفوا واش راهو صاري. طلقوا المعتقلين يا السراقين. كيما يقول تكون هذيك الكلمه. مزور جابوه العسكر، مولاش الشرعية، الشعب مستعمر لازم يتحرر، دولة مدنية. تبون مزور جابوه العسكر، مولاش الشرعية، الشعب مستعمر لازم يتحرر، دولة مدنية. تبون مزور جابوه العسكر، مولاش الشرعية، الشعب مستعمر لازم يتحرر، دولة مدنية. تبون مزور جابوه العسكر، ولاش الشرعية، الشعب مستعمر لازم يتحرر، دولة مدنية، دولة مدنية. Tapotez mes amis, tapotez وبارطاجيو ال live من فضلكم، يشوفوها خوتنا من اوروبا، امريكا، استراليا والجزائر. تحياتي الاحرار في كل مكان، في الجزائر، في partout partout وين راكم في العالم كامل، تحياتي ليكم. نقول لكم رانا مستمرين وما راناش طالقين، ما ناش طالقينكم يا عصابة الكوكايين، ما ناش طالقينكم حتى تحرروا بلاد، تحرروا الجزائر اللي راهي en otage. بلاد وكيلكم رب العالي، les généraux يا خوانا، والله ما انا حابسين. قلتوا عباد حرقتوا البلاد، وكيلكم رب العالي، دولة مدنية مدنية مدنية، ماشي عسكرية عسكرية عسكرية، دولة مدنية مدنية مدنية، ماشي عسكرية. عسكرية عسكرية. مازال ينحيو في الثلج. اسمع يا تبون، اسمع يا تبون، دولة مدنية. اسمع يا تبون، اسمع يا تبون. ماشي عسكرية. اسمع يا تبون، اسمع يا تبون، دولة مدنية. اسمع يا تبون، اسمع يا تبون، ماشي عسكرية. اسمع يا تبون، اسمع يا تبون، دولة مدنية. اسمع يا تبون، اسمع يا كلبون، ماشي عسكرية. اسمع يا كلبون، اسمع يا كلبون، دولة مدنية. اسمع يا كلبون، اسمع يا كلبون، دولة مدنية. المعتقلين على اسمع يا كلبون، يا تبون، يا كذبون يا كذاب، الحراك ماشي ارهاب. يا كذبون يا كذاب، الحراك ماشي إرهاب. يا كذبون يا كذاب، الحراك ماشي ارهاب. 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 إيه، حصلنا في هذا الثلج هذا. شوفوا شوفوا خالتي، شوفوا شوفوا شوفوا. ترحلوا ان شاء الله، ترحلوا باذن الله، ما تخافوش. على بالكم هادو بوصبع اللي يقولوا هم سيدهم دارهم ولا شفيزة، ولو في حلقهم يندبوا ما طلق صلصال علينا. زيرهم سيدهم ماكرون، دارهم ولا شفيزة، ولو في حلقهم يندبوا ما طلق صلصال علينا. زيرهم سيدهم ماكرون، مالهم ولا شلفيزة، ولو في حلاكهم يندبوا اطلق صلصال علينا. زيرهم سيدهم ماكرون، مالهم ولا شلفيزة، ولو في حلاكهم يندبوا اطلق صلصال علينا. الشعب الجزائري او يقول لكم تبون باللي تبون، او يقول لكم باللي اللي يسالنا الدراهم يجي يخلص. هذا راهو في la faillite، راهو في la faillite، دراهم ما عندهمش، ما كاش منها زعما يوري روحو اللي عنده دراهم. ما عندك والو يا تبون، راهم دراهم سرقتوهم، راهم مخبيين في فرنسا، في اوروبا، دراهمنا راهم كاع مخبيين يا السراقين. البلاد باعوها واش صار l'indépendance؟ اوه بالهدي البلاد باعوها la France. اوه بالهدي واش صار l'indépendance؟ اوه بالهدي البلاد باعوها la France. البلاد باعوها la France. البلاد باعوها la France. دولة مدنية، عدالة وحرية، ماشي عسكرية، حاكمينها البوندية. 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 دولة مدنية. حاكمينها البوندية. دولة مدنية، عدالة وحرية، ماشي عسكرية. حاكمينها البوندية. ديروا لا واسمو l'hymne national. مازال l'hymne national، مازال. قعدوا معانا. الخضرة والفاكهة ما بقاش. ايه، خضرة فاكهة. ملي استقلت الجزائر ما زلنا في نفس المشكل، تجري مور القفة، تجري مور الخضرة. الناس البلدان راهي تتطور وحنا نجري مور القفة من الاستقلال وهكذا سامعين. les 20 مليار وين؟ قولوا لي يا سامعين. les 20 مليار وين؟ اسمعوا يا العصابة، اسمعوا، جوعتوا الشعب. ما زاد الدخان، 10,000 المالبورو يا اخوان، يتكيفوه اللي قادرين. زاك عسلامة زاك. يتكيفوا غير فلان وفلان، يا تحنا يا طيب. قولوا لي يا سامعين بهجاويس. قولوا لي يا سامعين. كنت تشوفوا من l'université de l'UQAM خاوتي، هاي l'université de l'UQAM juste en face، le building jaune. هاو جاوا بعثوهم بصبع. عم بعتوا لنا، عم بعتوا لنا. هاو بعثوا، هاو جاو البوليسية، هاو جاو la police. عسكرية، دولة مدنية، في عسكرية. Parce que dans l'appel, ça disait personne se bat. Non, y a rien. Non. Y a rien. Personne ne se bat. Vous, vous êtes avec eux. Ouais, Non, tout va bien. Genre du monde qui sont venus vous Non, aider. Non, tout y a est pacifique, tout est bien. Non, y a personne. Tout se passe bien. C'est comme chaque samedi. C'est ça. Voilà. C'est ça, exactement. C'est ça le rituel. بس الشرطة تجي تحامي عليك. يا شوفوا شوفوا شحال جاو، شوفوا شوفوا combien de personnes sont venues. انا جا Pour la sécurité du peuple, en fait, ils ont le ما droit. باعوش الكوكايين، اطلقوا المعتقلين. ما باعوش الكوكايين، ما باعوش الكوكايين. انا ما نعرفش bien mais نعرف. ما كانش يهضر. زعما كاش واحد qui a réclamé. زعما يحب هذوك، اذا ما كشتش واحد. كاش بصبع يا خاوتي، كاش بصبع اللي قال لهم روحوا. عن بالهم ناضت هنا، راكم فاهمين الحكايه، عن بالهم la police باللي ناضت دبزه. بعد جاو هذاك اللي هو اللي يهضر بالعنف، كي يسمعوه يهضر بالعنف عن بالهم كاش دبزه ولا je pense. يلا. l'affaire تاع التليفون. يلا شوف. جزائر جديدة. ليولا. والشعب في تمرميدة. ليولا. جزائر جديدة. اولي اولا والشعب رفيق. تمرميدة. اولي اولا جزائر جديدة. اولي اولا. والشعب في تمرميدة، اولي اولا. جزائر جديدة. الشعب في تمرميدة. جزائر جديدة، الشعب في تمرميدة، اولي اولا. جزائر جديدة. جديدة، اولي اولا والشعب في تمرميدة، اولي اولا. جزائر جديدة، والشعب في تمرميدة. جزائر جديدة، والشعب في تمرميدة. تسمع بالنشرة الأخير من طوكيو، أولي أولي أولا. تبوني شنقريحة، vous tenez le peuple en otage. Vous tenez l'Algérie en otage aussi. Généraux, la clé. حراك. Seul le peuple détient la clé. Votre politique va nulle part. Voilà ce qui est écrit. Et voilà le message qu'on envoie d'ici de Montréal للعصابة يوم 22 فيفري 2025. الحراك les manifs يكملوا حتى وين تطلقوا les détenus de l'opinion، حتى وين، حتى وين، حتى وين، حتى وين تتنحاو كاع يا عصابة الكوكايين، تتنحاو كاع من الجذور نتوما و les généraux كلكم كلكم كلكم. Vous allez tous, vous allez tous avoir le même sort que Bachar el-Assad. D'accord. يلا. يا المعتقلين. يا المعتقلين ما ناس حابسين، يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش حابسين، يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش حابسين. صورتهم صورتهم صورتهم. حابسين، يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش خارجين. يا المعتقلين. يا المعتقلين ما راناش حابسين، يا المعتقلين، يا المعتقلين سيف وشتا خارجين، يا المعتقلين، يا المعتقلين ما راناش حابسين، يا المعتقلين، يا المعتقلين سيف وشتا خارجين. تتنحاو كاع يا ولاد فرنسا، olé olé olé، la France خلاكم كلاب العسة، olé olé olé. تتنحاو كاع يا ولاد فرنسا. Olé olé olé، la France خلاكم كلاب العسة، olé Olé olé. تتنحاو كاع يا ولاد فرنسا. Olé olé olé. وهابية كسرت المافيا العسكرية، مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية، مخابرات. La police sont toujours là. ش واحد قال لهم راهي ناضت الدبزه هنا، من بعد جاو la police. هما d'habitude ما يجيوش، خافوا خافوا تنوض. راهم قاعدين لهيه وتشوفوا فيهم ديك الطوموبيل البيضاء هذيك. إرهابية في الجزائر تأتي الاستقلال، les généraux à la poubelle، والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la poubelle. والجزائر تدي الاستقلال. À la poubelle. فينا بالعسرية واحنا خرجنا بالسلمية. Peace and love. ما كانت هيدا السلطة ما كانتش. عندك la police قلت لكم قاعدين هنا حتى وين ما راحوا. خافوا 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 على الشعب. رجليا تجمدوا يا خوتي، ما نسالهمش، رجليا تجمدوا. Voyez. Je suis gelée. Je suis gelée. ماشي خسارة في بلادي، ماشي خسارة. عصابة قاعدة الحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، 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 والحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، والحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، والحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، الحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، الحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل، الحراك هو الحل. عصابة قاعدة ترحل. داروا لي une petite remarque. قالوا لي les fenêtres en haut, ils sont différents des fenêtres en bas. En bas. الفوق هما الشواكر اللي يحكموا، والتحت هما البصمة واللي من تحت، t'as vu. وزاد قال لي خويا، قال لي باللي le drapeau algérien اللي كان تماك نحاوه. Ça veut dire même هما اللي ولاد فرنسا، ils reconnaissent même, ils n'ont même pas donné la valeur au drapeau algérien. راك تشوف l'endroit تاعو راهو تحت، normalement il doit y avoir un pic تماك. نحاول. من الحراك اللي عيب والله غير c'est malheureux ce qui se passe. C'est grave. وتشبه الواش prison. والله غير c'est prison، لا تاع بجاية. والله هكذا. هما بالذات ils n'ont pas donné de la valeur à l'Algérie ni à son histoire. C'est des vendus, راكي قلتيها، ولاد فرنسا. Mais ils ont pas de respect pour notre pays. Exact. Ils ont pas de respect. بارطاجيو لنا ال live خوتي العزاز، بارطاجيو. هاي عاودت ولات شهر ربي ان شاء الله. خاوتي اللي راكم في الجزائر، message ليكم: il faut pas baisser les bras. الحرية، الحرية تقتلع ولا تعطى، d'accord. إذا راكم حابين حالكم يتبدل لازم تخرجوا، هذا هو الحل تاعكم. Plus تقعدوا ما تخرجوش، plus تضيعوا في الوقت، راهي حياتكم اللي راهي تضيع، d'accord, parce que les prisons algériennes ما يقدروش يرفدوا كامل الشعب، 45 مليون. Alors لو كان الشعب كامل يتلم ويقول non، ما نقبلش الذل، ما نقبلش الميزيريا، وما نقبلش بلادي تحكم en otage، ها ils peuvent rien faire. Vous avez un pouvoir que vous ne connaissez pas. Le peuple algérien a un pouvoir et tous les peuples du monde. عندكم le pouvoir. كلشي راهو في يدكم. حنا avec ce qu'on fait ici à Montréal, on vous donne un coup de pouce. On vous donne un coup de pouce, on vous donne le courage. Et on vous réveille pour vous dire il est temps. الحالة راهي ماهيش مليحة. Il est temps de bouger, de demander vos droits. Plus vous tardez à le faire, plus vous allez perdre du temps et l'Algérie restera toujours la même. Depuis 62، واش تبدل من 62؟ حتى حاجة ما تبدلت. كلشي راهو في يدكم يا شعب الجزائر، كلشي راهو في يدكم. وما تقولوش هذاك الكلام اللي je m'en fous، ما يهمنيش، انا داري اللي يهمني، انا كرشي ولادي. بلادك اهم من دارك واهم من ولادك واهم من كرشك. La preuve، حنا هنا خير رانا bien، خير رانا ماكلين bien، رانا عندنا ديور، رانا عندنا خدمه، الله الله، رانا كلشي bien. À votre avis, pourquoi on est sorti? Parce que c'est l'Algérie, c'est notre pays. كما قلت لكم tout à l'heure. Il faut arrêter l'opportunisme. Il faudrait que l'intérêt de l'Algérie soit en priorité devant l'intérêt personnel. L'intérêt de l'Algérie prime avant l'intérêt personnel de chacun de nous. L'Algérie, elle est prise en otage, mes frères et sœurs. L'Algérie راهي en otage, راهي محبوسة، راهي تاكل فيها العصابة وراهي مودياتها للواد. راكم تشوفوا الجزائر راهي في برا وداخل ماهيش مليحة، في الداخل حالتها حالة والشعب حالته حالة، والجزائر برا elle est pire encore. Alors elle est en danger. Vous devez faire votre devoir envers la patrie. Vous devez faire votre devoir envers la patrie. La patrie est avant tout, avant notre intérêt personnel. إن شاء الله ال message تاعي، ان شاء الله الشعب كامل يتعاون ويتلم باش يحرر البلاد. تفضل اخي الكريم. السلام عليكم الشعب الجزائري، كلمة خفيفة على البزنازية. أباكم يا شعب الجزائري، ال problème الكبير اللي راه في l'Algérie، problème كبير، البزنازية هما سباب الجزائر. وشكون هما البزنازية؟ C'est les généraux. Les opportunistes. ايه، بصح les généraux هذوما البزنازية هما سباب الجزائر، هما اللي داروا la corruption. ماشي هذاك الزوالي اللي مسكين يرفد كابا، يرفد شويه صبابط ويبزنز بيهم، هذاك وقهران. البزنازية الكبار c'est les généraux، هما ولادهم هما سباب الجزائر. يا شعب الجزائري اتكاكا وفيق يا شعب الجزائري. السلام عليكم. يعطيك الصحة. هيا قسما خوتي، قسما قسما دوكا. L'hymne national, mes frères et sœurs. قسما بالنازلات الناحقات والدماء الزاكيات الطاهرات. قسما بالنازلات اللاحقات والدماء الزاكيات الطاهرات والبنود اللامعات الخافقات. في الجبال الشامخات الشاهقات. نحن ثرنا فحالات أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. نحن جند في سبيل الحق ثرنا، وإلى استقلالنا في الحرب قمنا. نحن جند في سبيل الحق ثرنا، وإلى استقلالنا في الحرب قمنا. لم يكن إصالنا لما نطقنا، فاتخذنا لعنة البارود وزنا، وعزفنا نغمة الرشاش لحنا، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. يا فرنسا قد مضى وقت العتاب، وطويناه كما يطوى الكتاب. يا فرنسا قد مضى وقت العتاب، وطويناه كما يطوى الكتاب. يا فرنسا إنما يوم الحساب، فاستعدي وخذي من الجواب. إن في ثوراتنا فصل الخطاب، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر، فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. جزائر! تحيا! جزائر! تحيا! الله يرحم شهداء! الله يرحم شهداء! الله يلعن خونة! الله يلعن خونة! الله يلعن خونة! الله يلعن خونة! Liberté! Liberté! بارك الله فيكم. ربي يخليكم خاوتي. بارك الله فيكم. ان شاء الله رانا هنا باذن الله، chaque samedi رانا هنا بربي ان شاء الله، chaque samedi ان شاء رانا الله هنا يا ربي. باذن الله. ربي يوفقنا باذن الله ويوفق كل الجزائريين تتقم كامل. دوله العدل والقانون. خاوتي، خلاصت الوقفة، لقائنا من بعد شوية. والله واحد حميمي، نص والله ساعة حميمي، نص والله ساعة حميمي هكذا عزيز، نكون في la conférence et le débat. Il va y avoir une conférence et un débat دركا. Donc dans 30 minutes je serai là-bas. On va se donner des nouvelles tout à l'heure، ندير لكم live ان شاء الله. يا حميمي بعد. شكرا المتابعة تاعكم، شكرا ال partage، وربي يطلق سراح المعتقلين، وربي يطلق سراح بلادنا وولاد بلادنا والجزائر والشعب الجزائري يا رب. حميمي. ما يستاهلش شعبنا، والله ما يستاهل، الجزائر ما تستاهلش. C'est un pays qui n'a pas eu ce qu'il mérite. يلا خوتي، à la prochaine ان شاء الله. شكرا المتابعة وشكرا ال partage. تحية كبيرة من مونريال le 22 فيفريي 2025. موراكم موراكم يا عصابة الكوكايين. الناس بالكنادير وهذو.